السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والبشرى دائما للمؤمنين الصابرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له، جل عن الند وعن الشبيه وعن المثيل، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو أول وهو آخر وهو ظاهر وهو باطن، ليس العيون تراه. هو خالق وهو رازق في الأرض وفي السماء إله. خاب من أشرك به، سعد من عاش بقلبه ولسانه موحدا بالله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، فتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى الأهل والصحابة أجمعين، ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، يوم سيأتي علينا جميعا لا محالة أيها الأحباب، شئنا أم أبينا.
هذا اليوم هو يوم القيامة، وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. متى أيها الأحباب؟ متى هذا اليوم؟ يوم يقوم الناس لرب العالمين. هذا اليوم العظيم، هذا اليوم المهول أيها الأحباب، يوم تذهل فيه كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. هذا اليوم أيها الأحباب من شدته يوما يجعل الولدان شيبا. الطفل الصغير الرضيع يشيب من هول هذا اليوم. أين سنكون أيها الأحباب؟ وأين الأرض التي سنحشر عليها؟ أين أرض القيامة؟ قال تعالى: يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. قال صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر أرض بيضاء عفراء كقرصة النقي ليس فيها معلم لأحد. أرض القيامة أرض بيضاء عفراء، عفراء أي قريبة إلى الحمرة، كقرصة النقي أي كقطعة الخبز أي كالخبزة، كرغيف الخبز، ليس فيه نخالة، ليس فيه شعير نقي. هكذا أرض القيامة نقية بيضاء عفراء ليس فيها معلم لأحد أي مستوية. أين تذهب البيوت؟ أين تذهب السهول الأودية الجبال؟ أين تذهب؟ ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيظهرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. هذا اليوم أيها الأحباب كم طوله؟ كم مقدار هذا اليوم؟ قال تعالى: سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. لا إله إلا الله. ليس يوما واحدا، مش 24 ساعة ولا سنة، 50,000 سنة. الناس في هذا اليوم بلا طعام بلا شراب. كيف سيكون هذا اليوم العصيب أيها الأحباب إذا اشتد الزحام وطال القيام وبكت الأعين وليس لنا في هذا اليوم إلا الله سبحانه وتعالى، وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. كيف سيكون حالنا في هذا اليوم أيها الأحباب؟ يجب أن نفكر كما نفكر في دار الدنيا، نفكر أيضا في دار الآخرة في هذا اليوم الصعب أيها الأحباب. كيف سيكون حالنا في هذا اليوم؟ قال صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة بدون شيء في أرجلهم
عراة بدون ملابس، غرلاء، أي كما جاءوا إلى هذه الحياة غير مختنين، كما بدأنا أول خلق نعيده. يقف الناس بين يدي الله سبحانه وتعالى وتدنو الشمس من الرؤوس، فيعرق الناس ويعرق الناس ويعرق الناس حتى يذهب العرق في الأرض 70 ذراعا. 70 ذراعا مسافة كبيرة جدا، عرق تسير فيه السفن. ومن الناس أيها الأحباب من يأخذه العرق إلى قدميه، ومنهم من يأخذه العرق إلى ركبتيه، ومنهم من يأخذه العرق إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما، لا يستطيع أن يتنفس أن يتكلم لأن العرق قد ألجمه. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. إنه يوم القيامة أيها الأحباب. هذا اليوم أقسم الله سبحانه وتعالى به لعظم هذا اليوم ولشدة هذا اليوم، ولأن هذا اليوم قادم لا محالة، شئنا أم أبينا. قال تعالى: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ أين أذهب؟ إلى من ألجأ؟ يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر، ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وما أخر. وليس هناك معاذير يوم القيامة، ليس هناك أعذار، ليس هناك كذب، ليس هناك ظلم يوم القيامة. شعار هذا اليوم: لا ظلم، العدالة يوم القيامة أيها الأحباب. فيا من تظلم في دار الدنيا انتظر الحساب والعقاب يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها حتى يقاد للشاه الجلحاء من الشاه القرناء. الشاه الجلحاء أي الشاه الجماء التي ليس لها قرون، يقاد لها أي يقتص لها من الشاة القرناء التي نطحتها في دار الدنيا. الحيوانات أيضا تحاسب أيها الأحباب، فما بالك بالبني آدميين؟ وأول ما يحاسب يوم القيامة الحيوانات والبهائم. فإذا انتهى الحساب، حساب الحيوانات، يأمر الله سبحانه وتعالى أن يتحولوا إلى تراب. فالكافر في هذا الوقت يقول إيه؟ يقول: يا ليتني كنت ترابا، يعني يا ليتني كنت مثل هذه الحيوانات. يوم القيامة أيها الأحباب يوم صعب، يوم الآزفة، يوم القارعة، يوم الزلزلة، يوم الطلاق، يوم التناد، يوم الواقعة، يوم القارعة، يوم الحساب. هذا اليوم العظيم أيها الأحباب يجب أن نتذكره جيدا في هذه الدار الدنيا، ونعمل له ونستعد له
تذكر وقوفك يوم العرض عريانا مستوحشا قلق الأحشاء حيرانا، والنار تلهب من غيظ ومن حمق على العصاة ورب العرش غضبانا. اقرأ كتابك يا عبدي على مهل، فهل ترى فيه حرفا غير ما كان؟ فلما قرأته ولم تنكر شيئا من قراءته إقرار من عرف الأشياء عرفانا، نادى الجليل خذوه يا ملائكتي وامضوا بعبد عصى إلى النار عطشانا. المشركون غدا في النار يلتهبوا، والمؤمنون في دار الخلد سكانا. نتذكر أيها الأحباب هذا الموقف العظيم، ونتذكر يوم القيامة وهذا المشهد المهيب. أول شيء في الحساب أيها الأحباب هو مجيء الله سبحانه وتعالى، مجيء الرب، مجيء يليق بجلاله وعظمته وكماله سبحانه وتعالى. كلنا يقرأ هذه الآية وكلنا نحفظ هذه الآية: كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى، يقول يا ليتني قدمت لحياتي. علم أن الحياة الحقيقية هي بعد الموت، الحياة الحقيقية هي بعد يوم القيامة. أما هذه الحياة الدنيا فهي دار ممر وليست دار مستقر. يجيء المولى عز وجل للفصل بين الناس، للحساب، ويؤتى بجهنم لها 70,000 زمام، زمام المكان الذي تبتدر منه وتجر منه، مع كل زمام 70,000 ملك. الأنبياء في هذا اليوم يقولون يا رب سلم سلم، الأنبياء يقولون نفسي نفسي، إلا النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي يذهب إلى ربه سبحانه وتعالى ويشفع لأمته ويشفع للناس أجمعين لكي يبدأ الله سبحانه وتعالى الحساب في هذا اليوم العظيم. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما منكم إلا وسيكلمه الله يوم القيامة، ليس بينه وبين الله ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، يستبشر بالأعمال الصالحة، بالصلاة، بالزكاة، بالصدقات، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، يرى الذنوب والمعاصي والآثام، وينظر تلقاء وجهه فلا يرى إلا النار، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، نصف تمرة واحدة ينجيك من النار. يوم القيامة أيها الأحباب يوم عصيب، يوم طويل، يوم يشتد فيه الزحام ويطول فيه القيام وتتفتت فيه الأكباد، ولكن هناك 7 الله سبحانه وتعالى يظلهم في ظله، في ظل عرش الرحمن يوم القيامة. من هم هؤلاء 7 الناجون؟
نسأل الله العلي القدير أن نكون منهم أجمعين. هذا ما سنقوله ونعرفه بعد أن تدعو الله سبحانه وتعالى وتستغفروه في هذا اليوم العظيم. Fratelli e sorelle, assalamu alaikum. Oggi parleremo di un giorno difficile che ognuno di noi dovrà affrontare, il giorno della risurrezione, Yom Qiyamah. In Surah Taha 108 dice: in quel giorno seguiranno indefettibilmente colui che li avrà chiamati e abbasseranno le voci di fronte al misericordioso, così non si sentirà altro che un sussurro. Come sarà questo giorno della risurrezione? Il profeta alayhi salatu wassalam disse: nel giorno della risurrezione le persone saranno radunate su un terreno bianco, vicino a una superficie rosastra e piatta, che non presenta alcuna collina o alcuna montagna. Qua Dio raccoglierà tutti gli esseri umani che avranno messo piede in questa terra, miliardi di persone contemporaneamente in un giorno in un posto. Quanto lungo sarà questo giorno? Il giorno durerà 50.000 anni. Il giorno in cui il sole sarà così vicino alle nostre teste che alcune persone saranno sommerse dal proprio sudore. Fratelli e sorelle, non vivete facendo finta che questo giorno non verrà mai. Cercate di migliorare per la causa di Dio. Come ci informò il nostro profeta, alayhi salatu wassalam, bisogna donare in carità, aiutando la moschea e frequentarla, perché questo è ciò che ti salverà da quel giorno e ti porrà nell'ombra del trono del misericordioso. Chiediamo a Dio di salvarci tutti dal male di questo grande giorno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين حمدا دائما طاهرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى الأهل والصحابة أجمعين، صلاة تفتح بها علينا أبواب الخير والتيسير. أيها الأحباب، عندما نتحدث عن يوم القيامة لا نتحدث من أجل أن نخوف الناس، وهذا مطلوب، أن نخاف وأن تقشعر الأبدان وأن تدمع الأعين من هذا اليوم العظيم، من هذا اليوم الرهيب، ولكننا نذكر وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. نذكر لكي نعلم أن هناك أناس سينجون بفضل الله يوم القيامة. هؤلاء أخبرنا بهم النبي صلى الله عليه وسلم لكي نبحث عنهم، وكل واحد فينا يتصف بصفة من هؤلاء السبعة الناجون يوم القيامة، هذا اليوم الطويل، هذا اليوم العظيم. هناك أناس مطمئنون، هناك أناس في ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله. قال صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. هؤلاء السبعة أيها الأحباب، منهم الإمام العادل، منهم شاب نشأ في طاعة الله، منهم رجل قلبه معلق بالمساجد، منهم رجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه، منهم رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: معاذ الله إني أخاف الله، منهم رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، أي دمعت عيناه من خشية الله سبحانه وتعالى، منهم رجل تصدق بصدقة فلا تعلم
شماله ما أنفقت يمينه. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أن المتصدق يكون في ظل صدقته يوم القيامة. هذا اليوم العظيم أيها الأحباب، وهذه الآية التي كررناها أكثر من مرة: وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. مليارات من البشر، قل إن الأولين والآخرين مجموعون إلى ميقات يوم معلوم، من أيام سيدنا آدم إلى أن تقوم الساعة. مليارات البشر، ولكن من الخشوع، من الخوف، من الذل، من الخضوع، حتى الصوت يخشع. تخيل لو جبنا 100,000 فقط وليس مليارات من البشر في مكان واحد، كم سيرتفع صوتهم؟ كم ستكون الجلبة في هذا المكان؟ ولكن يوم القيامة أيها الأحباب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس حفاة عراة غرلا. فقالت السيدة عائشة: يا رسول الله، ويرى الرجال النساء والنساء الرجال؟ قال صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، الموقف أعظم من ذلك، والله لن يستطيع أحد أن ينظر إلى أحد في هذا اليوم، من شدة هذا اليوم ومن هول هذا اليوم أيها الأحباب. ولكن عزاؤنا أن هذه الآية وهذا الجزء من الآية: وخشعت الأصوات للرحمن، لم يقل للجبار، وإنما قال للرحمن، أي أن الله سبحانه وتعالى ستتجلى رحمته يوم القيامة على عباده المؤمنين، على عباده الموحدين. نسأل الله العلي القدير في هذا اليوم العظيم يوم القيامة أن يشملنا الله سبحانه وتعالى برحمته، وأن يتجاوز عنا أجمعين حتى نكون من أهل الجنان. ونسأل الله العلي القدير في هذا اليوم العظيم أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تجعل لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم نجنا يوم القيامة، نجنا من كربات يوم القيامة يا رب العالمين. اجعلنا من الآمنين يا رب العالمين، اجعلنا في ظل عرشك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأقم الصلاة.